السلام عليكم مشتركات قناة روتينات ديزاد، ان شاء الله تكونوا بخير وبألف صحة. فيديو جديدة بعد عامين من الغياب. توحشتكم بزاف بزاف بزاف. حاولت نعاود نولي لكم شحال من خطرة، بصح كانت نفسيتي بزاف عيانة. سبب الغياب تاعي عليكم بين قوسين نديروها كان نقدروا نصنفوه من الاكتئاب، عافاكم ربي ان شاء الله. راح يقولوا لي ناس بزاف باللي نقص ايمان، ايه نقص ايمان. راح نهضروا في السبايب والاخر. الا حبينا نديروا فيديو، الا ما حبيتوش تنغصوا على روحتكم قولوا لي في les commentaires. اليوم راح نبداو شغل بداية، شغل ما صرا والو هذوك العامين، وقت مستقطع. نوري لكم في هاد العامين اول حاجة من انجازاتي محاربة للاكتئاب هي درت الصالون، درتها في ال premier étage. كانت عندي الصالون تاعي القديمة اللي شفتوها، ودوك راح تتفكروا كلش خاطر كاين حاجات بزاف ما تبدلوش في الصالون. ايا ندخلوا ونشوفوا. اول حاجة راح نهضر لكم على هذا الباب، حوالين الباب، around الباب والاخر مازال ما كملتش خدمة، كي نكمل ان شاء الله ولا نكملوها كيف كيف نشوفوها. نبداو بالباب. هذه الباب تاع حطب ماشي en plastique، و commandيتها مديت ال menuiserie les mesures وكامل، وريتو الموديل ودار لي هاد الباب. بسم الله. alors صح توسعت شوية، دوك تشوفوا la différence، بصح كيفاش نقولوا la décoration ما تبدلتش بزاف كيما راكم تشوفوا. هاد la table اللي راهي في ال coin هذه كنتو شفتوها معايا من قبل، بصح انا بانت خير، زدت شوية اخضرار، ما كانش عندي هاد العقلية من قبل، لاخاطش قال لك كل حاجة خضراء تنحي الحالة النفسية السيئة. alors نبداو لهنا بهاد الساعة، هذه كنت خلصتها ظن 500,000، دوك يكونوا نقصوا شوية ك 500,000. حبيت نجيبها في l'argenté خاطش راكم تشوفوا الصبيغه بلي في ال gris، malgré كاين حاجات تشوفوا بلي فيهم doré وكامل، بصح هاد العام قالوا في الموضة بلي l'argenté مع ال doré راهم يمشوا كيف كيف، même في les bijoux تقدري تلبسي حاجة زعما فضة وتلبسي ذهب en même temps. alors حنايا درنا لهنا هادو الحيوط، ما حبيتش ندير كلش stucco. اروحوا معايا نوري لكم stucco كيفاش عامل. شوفوا القطة تاعي هذه حديد لاخاطش محرومة من الصالون. هذا هو stucco. لهنا تقدروا تقولوا لي بالك هذه humidité ولا لا، لا هو هكا ما تخدمتش bien في هذا le coin هذه، لاخاطش هو يجي لون وماذا فوق لون واحد اخر، normalement هكا. درت هادو stucco اللي راكم تشوفوهم، ومن هيك اللي مقابله هذاك ال poteau تاع stucco فقط. خاطش علاش؟ وهذه غلطه غلطه غلطه، حسبت لي انا stucco راح يجيني كيما la couleur تاع la dalle de sol. دوك نوريكم la dalle de sol. حسبت لي راح يجيني هكا شغل foncé بزاف، على هذيك قلت ندير هاد les côtés برك، بصح finalement جا بزاف clair وجا شباب وساهل باش تمسحيه وتنقيه صافي. غلطت غلطه حياتي كي درت هادو برك، خاطش لهنا هذا كيما راكم تشوفوا ما باش شعيط ولا هذه normalement صبيغه عادية مائية ماشي زيتيه، هذه شوية صعيبة في التنقية تاعها، surtout اللي عندها الدراري ولا ديرها في ال couloir ولا لا. انصحك الا تقدري ديري stucco غير ديريه، شوية غالي بصح معليش. لهنا الصالون اللي راكم تشوفوها تاعي نفسها ما تبدلتش، les fauteuils كيف كيف، ما نقول لكمش ما قلبتش كامل على les fauteuils، si حوست وحبيت نبدل بصح ثومه غالية وال qualité zéro. كاين حاجات اللي غاليين بزاف هذوك style مصري وكامل انا ما نحبهمش. لهنا déjà راهو لهنا كيما راكم تشوفوا في هادو les coins ماشي موسخين حاشاكم، non هذا شوية بدا يحول، بدات تحولي la couleur، donc ما على باليش est-ce que نبدلهم كامل ولا نعاود نغلفهم برك، يعني نطرحهم. هذه ما على باليش، اقترحوا عليا وقولوا لي. de toute façon هو مازالهم حاكمين رواحتيهم، مازالهم لاباس بهم، كي تقعدي تحسيهم بلي رافدينك ماشي طايحين. راكو تشوفوا بلي عندهم شحال من عام déjà، بيني وبينكم برك عامين وحسبوا العوام الاخرين. الزربيه je sais pas est-ce que وريتها لكم من قبل في القناة القديمة ولا لا. لا هادو كانوا بزاف رخاص وخرجوا des modèles جدد، بصح انا حسيتها توالم بزاف وكبيره، غطات لي مساحة كبيرة. وراح نجيب وحده كيما هي ولا نبدل كاع الموديل نجيبهم simple ان شاء الله. Les stores ولا الريدوات، ال rideau كنت دايرته شوفوا القطة كنت دايرتها في ال marron. شابين في ال marron، بصح غموا الحالة بزاف. على هذيك ننصحكم الا حبيتوا توسعوا داركم ديروا حاجة في ال clair. هذا clair ما كنت مخلصتوش بزاف غالي. التحتاني هذاك 120,000، ما راهوش من طرف للطرف، وهادو اللي منا normalement 400,000. فوق طابله كيما راكم تشوفوا مانيش دايرة حاجة بزاف كبيرة، درت حاجة argenté فوق doré متعمدة. علاش؟ باش تمشي لي مع الساعة، تمشي لي مع واش كاين argenté لهنا في الدار. توسعت الحالة بزاف. لهنا راني دايرة خزانه حائطيه، لهنا ما على باليش est-ce que دوكا نديرها فيها زجاج ونديرها شغل bibliothèque، les bibliothèques راهم بزاف démodés، ولا ندير لها باب ونخبي فيها الحاجات تاع الضياف ولا الماعن برك تاع الضياف، ولا ما راني نخمم هكا وهكا. وزيد ال money، كي توفروا ال money توفروا الافكار. لهنا راكم تشوفوا بلي خليت الحالة فارغة لهنا. voilà هذا هو الصالون تاعي. خممت بزاف في مواضيع وقلت كيفاش نبدا لكم، est-ce que ندير لكم vidéo complet على الاكتئاب، ومن بعد حسيتها بلي بداية ماشي مليحة. نبداو كي العادي، والحمد لله انا بريت. اللي راهم خايفين عليا ولا راح يسقسوني بريت، وممتنه جدا على كاع les commentaires اللي كانوا يجوني في الفترة اللي كنت فيها عيانه بزاف. malgré كنت عيانه بصح كانوا يطلعوا لي ال moral au maximum، يعني نشكركم بزاف. وهذه هي كانت la vidéo. ما تنساوش الاشتراك وتبارطاجيو la vidéo وتدعموني بال like بزاف وتكتبوا لي في les commentaires. انا تاني توحشتكم، بسلامه.